المستمع الكريم، نقدم لكم مختارات شعرية للأستاذ الشاعر مبروك المرامي، اليمن ذمار. معزوفة الصمت. لغة الكلام تكسرت حقا فلا تتسابقوا للثرثرة. الصمت أقرب ما يكون إلى الحقيقة في زمان شاخ فيه البوح والكلمات في أقصى الحلوق محجرة. الصمت أجدر أن يكون، فلا تجادلني بدحرجة المعاني أو بجعجعة الحروف المبهرة، والزم رعاة الله بحر الصمت. ما لك والكلام واترك أحاديث الليالي حين ينقلها اللئام، واصمت ونام. الصمت نافذة السكون إلى مقامات الرجاء. الصمت أجمل ما يقال عن العناء بلا عناء. الصمت أجزم أنه أقوى وأعظم مقدرة. قعر الحناجر. ما للقوافي أصبحت ثكلى كأرملة تفتش عن جذوع الحرف في المعنى وتبحث عن نقط. ما للقوافي أصبحت عجماء في قعر الحناجر، كلما صعدت إلى الأعلى تخاف ويصيبها وهن ويخنقها جفاف، ولربما سقطت إذا المعنى سقط. ما للقوافي أصبحت كفراشة هزلت على حمل الجناح، وكجملة شمطاء شاخ بها الوشاح، وكعقد رائعة تمزق وانفرد. ما للقوافي لم يعد فيها اعتدال، صارت تجامل بعضها بعضا وترفض أن تقال، وجثى عليها الزيف مبتهجا وحر. فضاء العباءة. عباءتك من نسيج العيون تعانقك في الصباح البشوش، وتغزلها للحياة الرموش، وتبعث في كل غزل فنون. عباءتك يا عبير الزمان تسلب أفكارنا يا لهذا السواد الذي يزدهي فوق جسمك في عزة طار منها الفؤاد وزاغ الجنون. في فضاء العباءة ليل، وفي الليل حفل بهيج. في فضاء العباءة بوح، وفي البوح معزوفة للأريج. في فضاء العباءة حيث النجوم تطرز كتفيك والبدر منها يهيج. كل الكواكب، كل المشاعر، كل المجرات تجري بها يا لهذا الفتون. العباءة تعشقك، تشرح البحر حين يعبر عن نفسه بالسكون. صوت الضمير. تلك الفتاة ما زلت أسمعها تئن ولا تصيح، أصواتها اختنقت وضاق بسطرها الحرف الفسيح، حتى كأن حروفها اشتاقت لتقبيل الشفاه، حتى كأن الصوت خاصمها وغادرها صداه، حتى كأن دموعها طاحت. ولكن الفتاة تقول عيناها بصمت لن أطيح. تلك الفتاة نظرت بعينيها وطال بها الحوار. لا تلوميني، فلست أنا التي أعطاه أجنحة وطار. لا لست أملك معولا للهدم، بل أنت التي حفرت لها في كل ثانية ضريح. وتوقفت نظراتها ثم استمرت في الرثاء. في كفها صوت الضمير يقول ما هذا البلاء. ماذا جنيت من ملاحقة النقود؟ قولي لعمرك أن يعود ولن يعود. ولا تلوميني بأني لم أكن يوما قبيح. سلمى. في كل رائعة أراك تحلقين. ماذا أيعقل أن يكون لك جناح؟ وهل الصباح لديك يا سلمى يغازله الصباح؟ ما كل هذا الحسن في عينيك يفخر بالجبين؟ ما كل هذا النور يا فرح الزهور؟ حتى كأن الزهرة حين تراك يا سلمى تصفق، والسعادة في مباسمها تثور، حتى كأن النصر يفخر أن رأى نصرا مبين. بوركت يا سلمى على مر السنين. طيف الحقيقة. وكأننا في كوكب الأحلام نبحث عن طريق، وكأنهم عبروا على طيف الحقيقة مسرعين إلى هناك. يا شاعري ماذا دهاك؟ جعلتني متكورا في صدر غانية تفجر جسمها ألقا وراوده الحريق. وحدي أفتش عن بريق الحب أبحث عن رفيق، وحدي أذوب بثغرها الخمري تدفعني خطاك. فمتى سينقشع الغرام وهل تراني أستفيق؟ أرجوحتي. بين نهديك فؤادي يتمرجح، يمتطي سهوة حبي ويعلمني دروسا عن معانيك ويشرح. بين نهديك حكايات لقلبي أصبحت تلهو وتمرح. بين نهديك بساتين من الشوق تفوح، وسحابات من الحلوى أراها تتدلى وتبوح.
في شروق وغروب وجنوب وشمال، وعلى نهديك يا روحي تذوب، وأنا بينهما أشكو وأسبح. شاعر حار من الحسن وأضحى بين يا لنهديك ويا للكاعبين، جعلاني أتغنى فيهما شوقا وأطمح. أقلمه، لا تقولوا لماذا تأقلمت، هم أقلموني، ولما رفضت وأعلنت رفضي لهم عاتبوني فقالوا تأقلم، فقلت دعوني ألمني ببعضي وأسعف أطراف جسمي بنبضي، ويحكم رأسي لجسمي ويخطي، وهذه شؤوني فلا ترغموني. فقالوا تأقلم، فقلت لهم إن جسمي ملغم، ذراعي وصدري وساقي وظهري وحتى عيوني. فقالوا تأقلم، فقلت لهم إن تأقلمت يوما فكيف سيحيا فؤادي بدوني. حتى إشعار آخر، الحوار متلبد في سماء فندق موزمبيق، فندق الأحلام والمستقبل المشرق كما يطلق عليه الساكنون، لكن المتحاورين معلقون في الصور في صمت شاحب، فقد تمزقت حناجرهم من الثرثرة ورمي الاتهامات. يقال أنهم عبروا عن مشاعرهم، لكن الشعب مشغول بغسل مخرجات الحوار وكيل اللعنات، لا يعلم متى يخرج من رحم الزجاجة، ولكنه يعلم من حشره فيها. بئس المصير. الغزاة الذين تواروا عن الأرض عادوا إليها وفوق الحمية. الغزاة الذين دعيناهم اليوم يا للعروبة ماذا، كمن يستجير من البرد بالزمهرير، والغراب يصفق للموت في فرحة يا لهذا الأخير، حين يفتك بالنور والذئب يعوي ليحظى بصيف وفير. في الشعوب التي قد غزاها الشخير، في الشعوب التي سوف تشتو على ما تبقى لديها من الانحناء ومن جعجعات كثير، لمستنقع الذل تحت نعال الغزاة. وماذا وبئس المصير. عيناك، ها هنا كنت بعينيك وما زلت هنا، كلما أبصر في عينيك يا عمري أرى نفسي أنا. قلب يرفرف، عاشق أثقلته الجراح، وقلب يرفرف بالحب أو كان ثم استراح. ودنيا لعمرك يا شاعري قد عزفها نضالا وراح. الصباح الدمشقي، الربيع يعود إلينا ولكنه لا يرانا نعود، والمساء الجميل ببغداد صابته عين الحسود، والصباح الدمشقي في سوريا لن يعد فيه ذاك الوشاح، فقد مزقته القطيع وماذا وماتت لديه الأسود. حناجر الدخان، حناجر الدخان تلطخ الزمان والمكان، وغيمة الرماد تمطرنا رصاص وتكسب الرهان. أتصدقون؟ الراية البيضاء، الراية البيضاء في علمي ستغزوها النجوم، النجمة الحمراء والسوداء والخضراء والعمياء لا لست أكمل عدها أبدا، فسوف تشاهد. هي إنها كل شيء وليست بقايا امرأة. استفهام. قالت أحبك مرتين، فسألتها ماذا وأين. فتاة خطت بأحمر الشفاه، فتاة فذاب شاعري وتاه. حمالة النهود، حمالة النهود كحارسين يحرسان منجم النقود. أمي امرأة لا كالنساء، وغيمة من الحنين والعبق، وكلما رأيتها يشتعل الصباح واحترق. جنتان لأمي عناقيدها الرائعات الحنان، وأمي أجل تحت أقدامها جنتان. ربما لا تلوميني لأني لم أعد حقا أنا، ربما كنت هناك ثم أصبحت هنا. قبلة، كم أحسد الحرف حين يقبلها كل حين، نبصر أحلامنا العاصفات حيث لا شيء في منتهى الأمنيات، ونرسم بالوقت بعض الرثاء للشعوب التي أصبحت مومياء، ونبحر في زورق من بكاء إلى عالم الذكريات. تشظي، مجلس الأمن يبارك بالقسام، بعد ما حاورت نفسي وبنفسي وتجنبت مزيدا من حطامي، قرر الشاعر أن يصبح مبروك المرام. عسى البرد في دمار
يفتك بالصغار والكبار ويحرق الديار، وكلما قلنا عساه ينجلي يعود واستدار. رقص. الصباح الجميل بعينيك يبدو جميلا، والقلب يرقص حين يراها، كأن الحياة بعينيك نور ونار، كأني ولدت بها من جديد وأصبح عمري طويلا. بوح. في الهواء الذكر أمنيات وبوح، وفي كل جرح لصوص، كل شيء لديهم مباح. لعبة شطرنج. حين تصير البلاد كلعبة شطرنج واللاعبون سكارى بتقسيمها يفرحون، دعوني أغني لهم علهم يدركون. جثمان النهار. ريثما ينزف جثمان النهار وتسيل كرامة الإنسان على قارعة الخوف، وتتلطخ الصور بالعنات الوقت، ويصيح الجوع من بطن الفقر. أعض بنواجذي على الصبر وأتأبطط شرا. انزياح. حين تنزاح أفكارنا للوراء